اليوم راح أعطيكم شوية نصائح ممكن تطبقونها وتغيرون من ستايلكم بحيث تطلعون بشكل أكثر أناقة وشيك قدام الناس. اوكي، قبل ما ابدا الفيديو واتكلم عن النصائح ابى اقول ان انا كاماراتي او احنا كخليجيين بشكل عام نوعا ما احس ان احنا محظوظين او مرتاحين من كل هاي النصائح، لان اغلب وقتنا نلبس هذا الزي الوطني اللي نعتز ونفتخر فيه، وهو عباره عن كندوره او ثوب مع غتره وعقال، شيء بسيط وفي نفس الوقت مليان هيبه واناقه. مع هذا احيانا نحب التغيير ونلبس شيء اقل رسميه، شيء كاجوال للطلعات البسيطه او حتى في فتره السفر، فاحس ان هاي نصائح ممكن تفيد الجميع. ما علينا ويلا نبدا بالنصيحه الاولى. النصيحة الأولى هي لا تستحي إنك تلبس شوي أعلى من المحيط اللي حولك. على سبيل المثال أنت تداوم في شركة، كل اللي معاك يلبسون بنطلون عادي وقميص عادي، حاول تضيف شيء زيادة عنهم، البس مثلا فيست على القميص أو البس بول أوفر أو أي شيء يخليك مميز ومختلف عنهم. كل زملائك أو زميلاتك في العمل راح يلاحظون إنك مختلف وإنك تقدر الستايل، وراح تكون أنيق وأكثر شياكة عن الجميع. النصيحة الثانية وهي أسهل نصيحة ممكن تطبقونها، البس أسود في أسود، خلي اللوك كامل أسود، من بنطلون إلى تي شيرت أو فانيلة على جاكيت، البس كل شيء أسود. أول بلاك لوك هو أشهر لوك عبر السنين، الرجل يقدر يلبسه ويكون أكثر أناقة عن غيره. في سر حول اللون الأسود ما أعرف شو هو، لكن أي حد تشوفه لابس أسود تحس إنه أكثر أناقة، وأيضا بتحس إنه غامض أو إنسان صاحب أفكار أو إنسان غريب أو إنسان ما أعرف، إنسان مميز. طبعا أي شخص راح يتكلم عن الأول بلاك لوك أو إنك تلبس أسود في أسود لازم يذكر الشخصية المعروفة جوني كاش، إنسان معروف في عالم هوليوود وفي عالم الكنتري ميوزك، وصنع بصمة وترك بصمة في عالم الأزياء والموضة. هذا الإنسان قرر في فترة من حياته إنه ما راح يلبس أي شيء غير اللون الأسود لآخر يوم في حياته، حتى وصل لدرجة أن كل الناس تتساءل وتبى تعرف شو سبب هذا القرار، لدرجة أنه في يوم من الأيام ألف أغنية خاصة سماها مان إن بلاك أو الرجل في اللبس الأسود، وشرح فيها وجهة نظره وليش قرر يلبس أسود دائما لحد ما توفى آخر يوم من حياته. النصيحة الثالثة وهي أسهل نصيحة، ما عليك إلا أنك تلبس جاكيت جلد أسود. ما أعرف شو السر وراء هذا اللوك والستايل، ولكنه أشهر ستايل للرجل الشديد من زمن بعيد، بتلاحظونه في السينما الأجنبية أو حتى السينما العربية من زمان، والمخرجين دائما يحرصون أن بطل الفيلم يلبس جاكيت جلد أسود عشان يبين أنه رجل شديد ومكسر الدنيا وما حد قده. ما أعرف، ارتبط جاكيت الجلد الأسود بالقوة وبالناس اللي عندهم شخصية وكاريزما وما حد يقدر يوقف ضدهم. وأحد أشهر الممثلين في عالم السينما وأكيد أغلبكم يعرفه، صاحب فيلم جاد فاذر، لما كان صغير في فترة شباب مارلون براندو كانوا كل المخرجين يحرصون إنه يلبسونه جاكيت جلد أسود في أفلامه بحيث يبين إنه إنسان شديد ورجل صاحب قوة وتأثير على اللي حوله، وانشهر هذا اللوك شهرة عالمية وكل الناس صارت تحب تقلده وتلبس جاكيت جلد أسود. وإنسان ثاني شهر بهذا اللوك هو المغني المشهور إلفيس بريسلي، كان دائما يلبس جاكيت جلد أسود في حفلاته أو حتى في اللوك الكاجوال في طلعاته العادية. وإذا بتكلم عن السينما العربية أو المشاهير العرب فما أنسى الممثل القدير عادل إمام. الله يا عبد الله. أيضا كان يلبس دائما في أفلامه أيام الشباب جاكيت جلد أسود عشان يبين إنه إنسان قوي وشديد ومكسر الدنيا. النصيحة الرابعة هي البس هذا الشيء، ما أعرف شو اسمه بالعربي لكن بالإنجليزي يسمونه تيرتل نيك، وتقدر تضيف عليه جاكيت عشان تطلع أكثر أناقة وشياكة. باختصار أنا أشوف أن هذا اللوك نار من الآخر، أعتقد أي شخص راح يلبسه راح يطلع حلو عليه. أتذكر بعد في فيلم فرنسي اسمه Love in the Afternoon، فيلم قديم في السبعينات، المخرج كان مخلي البطل ما يلبس إلا قمصان التيرتل نيك، حتى في مشهد إنه يروح محل ويسأل أو يدور ألوان مختلفة من التيرتل نيك، وكان يدور أظن لون أزرق أو كحلي فما حصلها ورجع البيت زعلان. على الرغم من إني أحس إن هذا أحد أجمل الستايلات اللي ممكن الرجل يلبسها على مر الزمن، ولكن ما أعرف ليش مع هذا أقلية من الناس يلبسونه. أنا أو إحنا في الخليج يمكن جونا حار شوي وما يساعد إنك تلبس شيء رقبته عالية أو شيء حار، لكن أنا دائما أتريى الشتاء عشان ألبس هذا الشيء على الأقل يوم أو يومين أو حتى شهر كامل في السنة.
النصيحة الخامسة بكل بساطة: البس ساعة. أنا أشوف أن الساعة أهم إكسسوار موجود من زمن بعيد إلى هذا اليوم، بحيث الرجل يقدر يلبسه ويزيد من أناقته ويطلع بشكل مختلف عن غيره. اطلع وشوف الناس حولك، بتلاحظ أن أقلية جدا من الناس اللي تلبس ساعة في كل مشاويرهم، فلو لبس ساعة راح تكون مميز وأنيق بشكل أكثر. والشيء الثاني أن اللي راح يشوفك راح يقول أن هذا إنسان أقدر أعتمد عليه، وإنسان مسؤول يقدر الوقت ويحترم مواعيده. اعذروني بس شليت الجاكيت عشان اشرح النصيحة السادسة، وهي: ارفع كم القميص اللي تلبسه. شيء غريب، سألوا مجموعة من النساء شو اكثر شيء يجذبكم في ملامح الرجل، هل هي عينه او شعره او ملامح وجهه؟ كثير من النساء جاوبوا وقالوا هي مقدمة الايد او هذه المنطقة، خاصة لو كنت تروح الجيم وكانت ايدك معضلة شوي، فهذا اللوك حلو عليك. الشيء الثاني ان هذا اللوك راح يبين انك انسان جاد وانسان عملي وشغيل، تحب تنجز الاشياء وتصنعها بايدك، مو بانسان اتكالي وكسول. الشيء الاخير في هاي النصيحه انك يوم ترفع الكم راح تبين ساعتك بشكل افضل واجمل للناس اللي معاك. النصيحة السابعة هي: ركز على البساطة في ملابسك. مو لازم تلبس أشياء وايد وأشياء معقدة، مو لازم تلبس ملابس مليانة كلام ورسومات، البس أشياء عادية، أشياء بسيطة، ألوان سادة، أشياء تخليك تبين بسيط وشيك في نفس الوقت. في مقولة حلوة لأحد خبراء الموضة يقول: قبل ما تطلع من البيت شوف نفسك مرة أخيرة في المنظرة وقرر أنك تشيل شيء زيادة لابسنه. مثلا لو أنا كنت لابس ساعة ولابس خاتم ولابس سلسلة ولابس سوارة ولابس جاكيت ولابس كاب، آخر شيء قبل ما أطلع من البيت أشوف عمري وأقرر أني أشيل شيء زيادة من كل هذه الأشياء. في النهاية يوم أطلع راح يكون شكلي أبسط وشيك وأنيق أكثر قدام الناس. النصيحة الثامنة ويمكن البعض يستغرب منها هي: لا تلبس حزام. أكثر الناس تعتقد أنها لو لبست قميص داخل البنطلون فهي بحاجة لحزام يكمل اللوك والستايل مالهم، وأكثر الناس بعد تعتقد أن لبس الحزام يخلي ستايلك رسمي أكثر، وهذا الشيء غلط. لو تلاحظ المشاهير أو تلاحظهم في حفلات الأوسكار مثلا، بتلاحظ أكثر الممثلين اللي لابسين بدلات فت وبدلات رسمية جدا بتلاحظهم ما يلبسون حزام، لأن الحزام يقلل من رسمية البدلة. وأكثر شيء ممكن تلاحظه أن المشاهير لو لبسوا بدلة تكسيدو وهي أعلى درجات البدل الرسمية، بتلاحظ أنهم مستحيل يلبسون الحزام نهائيا. النقطة الثانية هني أن لبسك للحزام قد يشتت النظر ويخلي الناس ما تتأمل جمالية البدلة اللي لابسنها. موضوع الحزام موضوع طويل جدا، وما زالوا خبراء الموضة لحد هذا اليوم يتجادلون حول لبسه أو تركه، ولكن أنا راح أعطيكم نصيحة أخيرة: لو اضطريت أنك تلبس حزام فاحرص أنه يكون لون الحزام الله يعزكم نفس لون الحذاء أو الجوتي اللي راح تلبسه، وحاول بعد تختار حزام بنفس الماتيريال المصنوع منه الجوتي مالك. لو كان الجوتي جلد فاختار حزام جلد، لو كان الجوتي قماش البس معاه حزام قماش، وبهذا الشكل بتكون نقلت ستايلك لخطوة أعلى عن غيرك. النصيحة التاسعة الله يعزكم هي عن لون الدلاغ أو الجوارب بالفسحة. حاولوا دائما أن يكون لون الجوارب نفس لون البنطلون ومو نفس لون الجوتي مثل ما أكثر الناس تسوي. بمعنى لو أنك لابس بنطلون أزرق البس جوارب زرقاء، لو كنت لابس بنطلون أسود البس معاها جوارب سوداء. دائما خلي اللون متشابه، هذا راح يعطي إيحاء للي يشوفك بأنك إنسان أطول، لأن اللون راح يكون موحد من البنطلون امتدادا إلى الدلاغ، فهذا الشكل راح يحسن من صورتك الجمالية. الشيء الثاني هني: لا تلبس جوارب بيضة نهائيا. كل خبراء الموضة ينصحون بأنك ما تلبسها إلا في حالة واحدة، وهي أنك قاعد تلعب رياضة. لو كنت تلعب كورة أو تلعب تنس أو أي أنواع من الرياضة يحق لك تلبس جوارب بيضة، فهي مصنوعة خصيصا للرياضة وبس. النصيحة العاشرة والأخيرة هي: لا تنسى تلبس البوكيت سكوير إذا لبست بدلة أو جاكيت رسمي. هي باختصار عبارة عن قطعة قماش مربعة أنت تشكلها بالشكل اللي تباه وتحطها بالجيب العلوي للبدلة، وهذا الشيء راح يضيف لك نوع من الجمالية والأناقة ويخلي الناس تشوفك وتلاحظ أنك تهتم بأدق التفاصيل البسيطة اللي تميزك عن غيرك. وصلنا لنهاية الفيديو، وآخر شيء حاب أقوله أن أي شيء راح تلبسونه البسوه بثقة وخلي يكون عندكم كاريزما وشخصية حلوة، فهي اللي راح تحبب الناس فيكم وراح تخليكم تبينون أجمل وشيك وأنيقين أكثر عن غيركم.